شنو اهم شرط بعقد زواجك؟ والله اهم شرط انه تكون حلوه، اهم شيء حلوه. رقم واحد. اهم شيء الجمال. حلوه، اي اهم شيء حلوه. اذا مو حلوة ما نتزوج. يعني اذا مو حلوة خلاص ما اي. تتزوج. اذا هلا حلوه. جمال شو تريده؟ روسي، تركي، يعني شلون، سوري؟ لا، لبناني. اهم شيء الحجاب للمراه. حجاب، ليش؟ ستر للمراه. يكون جميلة بالحجاب هي المراة، استر لها. يعني اذا ما محجبة ما تتزوج؟ لا، ما اتزوج. مستحيل. اي، مستحيل اتزوجها. تطبخ وحلوه. اهم شيء حلوه. اهم شيء حلوه. وبعد الطبخ. بعد الطبخ. شيء اكيد الجمال. نعم. ان شاء الله تكون من نصيبك إن يا شاء الله، حبيبي إن شاء الله. وتلقى اللي تريدها. ان شاء الله. اهم شيء بنت حلال تريحك ما تتعبك. العمل بأساسين: الثقة والصدق. صاحبة خلق ودين، يعني ملتزمة، يعني احنا تدري مجتمع عشائري. نعم، اهم شيء الدين. اهم شيء الدين يعني.